بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد الله. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد الأولانية كده إياك نعبد الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا صراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله. لا ألف لام ميم. ألف لام ميم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه. ذلك الكتاب لا ريب فيه. ذلك كتاب لا ريب فيه. ذلك الكتاب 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 لا ريب فيه. هدى للمتقين. هدى للمتقين. صدق الله. الله العظيم. الفاتحة. النهارده ايه؟ بكره نعوذ برب الفلق من شر ايه؟ من شر حاسد. طب ايه رايك فيه؟ الله اكبر. والله يعني الموهبة اللي جاية في مصر إن شاء الله للمقيم. من يقول هذا في حاليا؟ ما في